مثلا الكتلة ديال الجسم الأول عنده 100 غرام، الوزن la relation entre l'intensité de poids et la masse. إذا في هذه الفقرة غادي نحدو العلاقة ما بين لو بوا اي لا ماس. إذا باش نعرفو العلاقة غادي نقومو بالتجربة التالية. إذا غادي ناخدو 4 ديال الأجسام وعندهم كتل مختلفة. مثلا الجسم الأول الكتلة ديالو غادي تكون 100 غرام، والجسم الثاني غادي تكون 200 غرام، والجسم الثالث غادي تكون 300 غرام، والجسم الرابع 400 غرام. إذا من بعد ما حسبنا الكتلة ديالهم غادي في نفس المكان غادي نحسبو الوزن ديالهم، يعني باستعمال جهاز الدينامومتر. إذا فاش قسنا الجسم اللي عنده الكتلة ديالو تتساوي 100 غرام لقينا أن الوزن ديالو هو 1 نيوتن، واللي عنده 200 غرام لقيناها 2 نيوتن، واللي عنده 300 غرام لقيناها 3 نيوتن، واللي عنده 400 غرام لقيناها 4 نيوتن. لاحظوا معايا في هذه الخانة فقط قمنا بتحويل الكتلة ديال الأجسام من الغرام إلى الكيلو غرام. إذا انطلاقا من هذا الجدول غادي نقوموا بإنشاء المبيان التالي. إذا كما تلاحظوا أننا وضعنا في الأفاصيل وضعنا لا ماس، وبالنسبة للأراتيب وضعنا لو بوا. الآن غادي نقوموا بتمثيل أول نقطة اللي هي ديال الجسم الأول اللي الكتلة ديالو 100 غرام، يعني أن الوزن ديالو 0.1. إذا ها هي 0.1، والوزن ديالو هو 1 نيوتن. إذا نقطة التقاطع هي هاد النقطة. إذا بالنسبة للجسم الثاني عندنا 0.2 كيلو غرام. إذا فاش قسنا الوزن ديالو حصلنا على 2 نيوتن. بالنسبة للجسم اللي عنده 0.3 كيلو غرام كان الوزن ديالو هو 3 نيوتن. إذا هنا. وبالنسبة للجسم الأخير اللي الكتلة ديالو هي 0.4 فاش قسنا الوزن ديالو حصلنا على 4 نيوتن. إذا الملاحظة اللي تلاحظوا هو أن لاكو إتيل فونكسيون لينيير، يعني عبارة عن دالة مستقيمية كي باس باغ لوريجين دو روبير، تمر من أصل المعلم. إذا ما حدها سيتي فونكسيون لينيير، يعني غادي نكتبوها على الشكل التالي، يعني اف دو اكس إيكال اكس. إذا بحيث هو لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. إذا ما حتى خرجت لي على شكل واحد دالة خطية تنقول أن لو بوا إلي بروبورسيونيل افيك لا ماس. واضح؟ إذا باش نلقاو اللي هو لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي إيكال شنو غادي يساوي ليا؟ غادي يساوي ليا اف دو اكس سور اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي بي. وشنو هي اكس؟ هي لا ماس ام. اذا هذا هو اكس، وهذه هي الصورة ديال اكس اف دو اكس. اذا لا جينا نحسبو لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي تنشدو بي تنقسموها على ام، يعني 0.1 غادي نقسموها على 1 اللي غادا تخرج لينا 10. إذا 0.2 غادي نقسمو على 2 غادي تخرج لينا 10. 0.3 فاش غنقسمها على 3 حتى هي تخرج 10. وبالنسبة للجسم الأخير حتى هي غادي تخرج 10. وفي الأخير تنحصلو على العلاقة التالية. إذا l'intensité de poids du corps P et sa masse M sont liés par la relation suivante. P عرفناها هي لو بوا، تري بيان، و وحدة القياس ديالها هي نيوتن. ام هي لا ماس، والوحدة القياس ديالها هي الكيلوغرام. بقات ليا جي هي لانتونسيتي دو لا بيزونتور، والوحدة ديالها هي نيوتن سور كيلو غرام. إذا هذه هي العلاقة ديال وزن الجسم. يعني فاش نبغيو نحسبو
وزن الجسم خصها تكون عندي لا ماس يعني الكتلة ديال الجسم، وخصو يعطيني شدة الثقالة اللي هي l'intensité de pesanteur G. Remarque, l'intensité de poids P augmente lorsque la masse augmente. بمعنى كل ما كبرت لا ماس كل ما بطبيعة الحال الوزن حتى هو تيكبر. لا خديت جسمين واحد الكتلة ديالو خفيفة وواحد الكتلة ديالو كبيرة، يعني الوزن ديالهم غادي يكون كبير على سطح مثلا على سطح الأرض، يعني تأثير الأرض عليهم غادي يكون كبير. بمعنى هذاك الجسم الخفيف غادي يوصل لا رخيتو في نفس الوقت غادي يوصل للأرض بعد داك الوزن اللي عنده الكتلة كبيرة. ثاني ملاحظة هي لانتونسيتي دو لا بيزونتور جي اللي هو اللي شفناه في الفقرة الماضية اللي هو coefficient de proportionnalité varie avec le lieu et avec l'altitude en même lieu. إذا جي تتغير حسب المكان وحسب الارتفاع في نفس المكان. إذا عندنا هذا الجدول هذا تيوضح لنا لا فارياسيون دو لانتونسيتي دو لا بيزونتور جي سولون لالتيتود، يعني كل ما ارتفعنا شنو تيوقع للجي. إذا عندنا هنايا لا هوتور يعني الارتفاعات اللي عندي، هنايا لالتيتود اللي هو حتى هو الارتفاع على سطح الأرض، عندي هنا لا ماس الكتلة، لاحظوا أنها ما تتغيرش يعني تندرسو في نفس الجسم. وعندنا لو بوا غادي نشوفو شنو تيوقع ليها، وغادي نشوفو لانتونسيتي دو لا بيزونتور جي حتى هي شنو تيوقع ليها. إذا أول ارتفاع هو أو نيفو دو لا مار يعني على مستوى سطح البحر، يعني 0 متر. إذا لو بوا ديال الجسم اللي الكتلة ديالو 70 غرام هي 686 نيوتن. إذا باش نحصلو على لانتونسيتي دو بيزونتور كما شفنا العلاقة عندنا بي تتساوي ام جي، بمعنى لا بغيت نحصل على جي شنو غادا تساوي جي؟ جي غادا تساوي بي سور ام. بي شحال تتساوي عندي هنايا؟ هي 686 سور 70. إذا لا قسمتهم لاحظوا معايا أنها تتخرج 9.8 نيوتن سور كيلوغرام. لوتور دو فول دي زافيون يعني لالتيتود 10 كيلومتر. إذا لاحظوا معايا أن لا ماس ما تغيراتش ولكن لو بوا تتغير. إذا كما شرحنا مرة أخرى في الفقرة ديال لا ديفيرونس اونتر لو بوا اي لا ماس، قلنا أن لو بوا اللي هي واحد المقدار فيزيائي اللي هو غير ثابت. لاحظوا انه نفس الجسم هنايا متغير بينما الكتله ما تغيراتش. اذا فاش نحسب الجي تنلاحظوا انها، لاحظوا معايا انها نقصات. هذا اللي تيبين لي ان لانتونسيتي دو بيزونتور مالها ديميني افيك لالتيتود، يعني كل ما ارتفعنا كل ما تتنقص. اذا لاحظوا معايا اننا كل ما تنزيدوا في الارتفاع كل ما لانتونسيتي دو لا بيزونتور تتنقص. إذا كان هذا هو الدرس ديال لو بوا اي لا ماس. إذا الآن غادي نمرو لواحد التمرين تطبيقي. Exercice d'application. On suspend une bille à un appareil. دونك شدينا واحد لابي وعلقناها في واحد لاباراي. إذا comment s'appelle cet appareil de mesure؟ إذا le nom de cet appareil est le dynamomètre. علاش؟ حيت عندنا لونيتي هنايا لاحظوا أنها هي نيوتن. إذا لاباراي هو لو دينامومتر. Donnez le symbole de l'unité du poids. إذا l'unité du poids هي N اللي تعني نيوتن. Quel est le poids de la bille؟ إذا شنو هو الوزن ديال لابي؟ إذا الجسم كما تلاحظوا أنه في حالة توازن وخاضع لقوتين. إذا القوة F اللي تتساوي 0.6 نيوتن والقوة بي اللي تتساوي القوة F. علاش؟ لأن الجسم في حالة توازن وخاضع لقوتين. إذا quel est le poids de la bille؟ إذا
le poids de l'habit est P égale F égale 0,8 newton. On déduire la valeur de la masse de l'habit. إذا نستنتجو la masse de l'habit. إذا لاحظوا معايا عطاوني l'intensité de la pesanteur. Pardon. عطاوني l'intensité de la pesanteur. شحال تتساوي؟ تتساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام وعطاوني P. دونك شنو غادي ندير؟ دي العلاقة ديال لو بوا تتقول لي أن P تتساوي M في G. شكون هو لامكوني هنايا؟ هو M. يعني M غادي يساوي P sur G وغادي ندير l'application numérique ديالي. إذا on a P égale M fois G d'où لامكوني هو M. إذا M تتساوي P sur G. P شحال عطاوها ليا هي 0.8 و G عطاوها ليا هي 10. إذا تتساوي 0.08 كيلوغرام. وفاش غادي نحولها؟ غادي نضربها في 10 على بويسونس 3 باش نحولها للغرام هي 80 grammes. Déterminer les caractéristiques des forces P et F. Donc, les caractéristiques des forces P et F, إذا أول حاجة خصنا نلقاو هي le point d'application ديال la force F ونلقاو la droite d'action la direction وخصنا نلقاو le sens ou l'intensité. إذا les forces اللي عندي هما F et P. F هي la force exercée par le dynamomètre sur la bille. Ou P هي la force exercée par la terre sur la bille ou là le poids de la bille. إذا le point d'application إذا بحال هاد الأسئلة ممكن أننا حنا نوضعو النقطة وحنا نعطيوها اسم مثلا A. ولكن هاد النقطة خصها تكون هي لو كونتاكت le point de contact entre le dynamomètre et la bille. إذا هي le point A وتنجي نكتبلو هنايا أن le point d'application هي le point A. بالنسبة la force exercée par la terre إذا le type de cette force est à distance et réparti. Donc le point d'application il y a le centre de gravité G. إذا G قلنا بالنسبة le cercle il y a le centre. إذا تسميها G. إذا تنكتب هنا le point G. La droite d'action هي la droite verticale qui passe par le point d'application. إذا شنو هي le point d'application هنا؟ هي A. إذا la droite verticale لاحظوا معايا أن ليفي ديال الدينامومتر هو هذا لا تراجيكتوار ديالو هو هذا vertical و passe par le point A. إذا تنكتبلو la droite verticale qui passe par A. إذا شفناها في الدرس هي la droite verticale qui passe par le centre de gravité G. Dans le point vertical qui passe par G. Le sens, la force exercée par le dynamomètre, il y a du A vers le haut. Ou dial G, il y a de G vers le bas. L'intensité, لاحظنا أن الدينامومتر في الرسم السابق أنه كان تيشير 0.8 نيوتن. إذا F غادا تساوي 0.8 نيوتن. وبالنسبة ل P بما أن الجسم في حالة توازن فإن F تساوي P تساوي هي 0.8 نيوتن. إذا كان هذا تمرين تطبيقي اللي هو بسيط. إذا إن شاء الله في فيديو آخر غادي نحط لكم تمارين اللي غادا تكون صعبة واحد شوية مع الحل ديالها. إذا شكرا على انتباهكم وإلى اللقاء.